الحمد لله الإخوان، النداء وصل للمسؤولين. كما كتشوف الإخوان الآلات والعمال جاوا باش يعدلوا هذه الحفرة. كما كتشوف الإخوان حنا كتواجهوا حاليا بالشارع أو بالطريق اللي كتأدي إلى بيرشيفا كرزينة وبالضبط بدا حرشون. كما كتشوف الإخوان المشكلة هنايا كيقوموا واحد العمل ما كيتقنوهش. الخدمة ديال 3 شهور 4 شهور تا كتبار الطريق مشات تحفرات كتباوطر كتبقى ماشي فوق من تروسبور ولا الطروموبيل كتبقى تباوطر. هنا ما كيخدموش واحد الخدمه متقونه، راه حشومه وعيب، والله العظيم هي حشومه. علاش كتعطي واحد الصوره خايبه المدينه؟ علاش بحال هاد الحفاري بحال هاد الطريق؟ والله العظيم حشومه عليكم. يا اخوان تحياتي للجميع.